يا صاحبي يا خيري، هذه صارت، هذه فلوس. شوفوا، هذه الفلوس جزء بسيط من التعويض اللي تستحقوا انتم. هذا الفلوس لنا يا صاحبي يا خيري. الشنطة ملان فلوس ولا ملان مصدق. إلا لا صدق، هذه الفلوس حقكم، واعتبروني من الآن مارد الفانوس اللي بيحقق لكم كل أحلامكم. وإيش المناسبة يا مدير؟ أنا أعرف إنه تحصل أحيانا صحوة الضمير، أو الإنسان يتوب ويهدو الله ويراجع حساباته، بس أنا حاسس وإحساسي ما يخيبش إنه في الموضوع إيش الموضوع يا مدير؟ دقيت على الجرح يا أخي. من فترة بسيطة توفى علي واحد قريب وعزيز علي كثير، بينما احنا جالسين ننثر التراب على قبره راجعت حساباتي وشفت اني انا اجري بعد مطامع الدنيا، وقلت الآخرة خير وأبقى. ونعم بالله، قلبه عامر بالإيمان. لا إله إلا الله. الصدق صحوة الضمير جيت في وقتها. ها ايش قلتم؟ بتسامحوني؟ أنا عني مسامح وسامح. على فكرة أنا عمري ما سبت حقي، بس ما كرهش أحد ولا حقد، لأنه اللي يحمل الحقد هو أول من يكتوي بنار الحقد. أنا يا مدير الصدق عاد أسامحك خيرات، لو تزيد تدي لنا من هنا خيرات. على طول من العين هذه قبل هذه. بسم الله الرحمن الرحيم. نبدأ بتصفية ديون خيري. اللي يسمع اسمه يجوش البيوصة ويمشي. أيوة استلموا الفلوس وجالسين يسددوا ديونهم. أول واحد العاقل 300,000. 300 مو عاقل، هي كان 200. الحمد لله. أقول لك متجملين للسماء، مثل ما قلت أنت، الآدمي جيعان شي يبيع ضميره. الموضوع لا بكرة سباتحهم بالموضوع. تمام، ولما استلم الملف وبرتاح يا وليد. أها، كنت تدعي ودحين مع الدعي وش؟ يلا الحمد لله قضينا ديوننا. يلا مع السلامة. أرجعهم من الوظيفة؟ أنت مقلول لي بعقلك، هذا خبر باللاغف. لما استلم حاجتي منهم وبعدين خلاص. أهلا كيف قضيتم ديونكم؟ قضينا ديوننا الحمد لله. الحمد لله. الآن يا خيري أنا أرتاح ضميري الحمد لله. وعادش ارتاح أكثر لو مشيت بعدي. شوف، تشتي الله سبحانه وتعالى يغفر لك. أكيد أيوة. وتوبتك تكون كذا يعني توبة نصوحة. امشي بعدي. فين نروح؟ أنا شو أقول لك؟ موفق تعال. عن الله. ايوه خذوا. الله يجزيكم الخير، الله يفتح عليكم، جزاكم الله الف خير. الله يفتح عليكم. امين يا رب، امين. يلا الله يوفقك، الله يكتب لك الاجر يا مدير. هذا هو العمل الصالح اللي ما لهش جزاء الا الجنه. ربنا يوفقك ويكون بعونك. يلا عن الله، باقي 20 بيت بس. ها؟ شكلك تعبت يا مدير. لا ما تعبت ولا شيء، عاد أنا ولدت من جديد. وعادك تولد كثير. معنا أسرة فقير مسكين، والراجل تعبان، وزوجته قد تولد، ويعني تعبانين جدا. ناخذ المرأة نروح نوديها المستشفيات للولاد ونقف معهم. مو رايك يا مدير؟ في شيء ولا شيء يا مدير؟ لا مو شيء، نروح نسعف على بركة الله. يلا توكلنا على الله. يلا بسم الله الرحمن الرحيم.